السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباحكم ورد يا رجالة، أخباركم إيه؟ أتمنى يا رب كلكم بخير وبأفضل حال. فيديو جديد على قناة أخوكم أحمد مصر. طبعا يا رجالة أنا مفتح للزغاليل، والزغاليل دلوقتي بتشوط فوق. أصورها لكم، نلفوا الكاميرا وبعد كده نرجعوا نكملوا الكلام اللي إحنا كنا جايين نتكلموا فيه. يلا بينا يلا بينا. بصوا يا رجالة كده الزغاليل بتشوط فين. بصوا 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 بصوا، كانوا بيشوطوا بس بيشوطوا في العالي. بصوا ادي واحد اهو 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 اهو، وادي التاني اهو اهو يا رجاله. واحد جاي اهو اهو اهو، شايفينه عدى اهو. طبعا سفروت فوق اهو، وادي واحد تاني اهو جاي اهو اهو. والشنشيل يا رجاله معاهم يا رجاله اهو. الشنشيل اهو، بصوا الشنشيل طاير اهو اهو. بصوا يا رجاله اهو الشنشيل اهو يا رجاله اهو. الشنشيل اهو اهو اهو، شايفينه يا رجاله اهو عدى اهو اهو. طبعا دول لوحوا لي دماغي على فكره، هم بقالهم كده بتاع ربع ساعه يا رجاله. فتحت كاميرا حبيت اوريهم لكم. دي سفروت، المفروض في فرد حمام تاني يا شباب. اه واقف معايا. طب انا عايز اديك رشه سفروت يا رجاله. دي الخشبيه دي. يلا سفروت يا سفروت، يلا سفروت، يلا سفروت. اديتك رشه سفروت يا رجاله، بس سفروت قامت في البيت. بصوا الشخشيل يا رجاله. معرفش سفروت طار ولا راح فين. مش باين. اهو يا رجاله. على فكره في عصفور كوكتيل اهو، سامعينه شايفينه اهو اهو اهو. سفروت جه يا رجاله اهو. معرفش كان فين بصراحه. اهو الشخشول يا شباب، عشان كنت بقول لكم الشخشول ده بيقوم مش بتصدقوني. اهو يا رجاله الكوكتيل ده جاي يا رجاله، خلي بالكم. الكوكتيل ده جاي. خش في القطع. الكوكتيل ده جاي يا رجاله، ونصوروهم من هنا يا شباب. اهو الشخشول اللي حاطه شباب اهو. والبني الابيض اهو يا رجاله حط. بصوا يا شباب، وادي الاستراد اهو وسفروت اهو. تمام تمام. عايزين نكملوا بقى موضوعنا، نقلبوا الكاميرا ونكملوا موضوعنا. زي ما انتوا شفتوهم يا رجاله، حطوا الزغليل اهي دلوقتي كده يا شباب اهي. طبعا انا ما كنتش فاتح فيهم الاثنين اللي هم السكروتات. ليه؟ هقول لكم ليه. مش هو ده موضوعنا، بس انا هقول لكم ليه. بصوا يا شباب، حمام الغزار غير اي حمام تاني. بمعنى الحمام الغزار يا رجاله بيغيب شويه على ما بيطير. تمام. اي حمام غزار من ضمنهم طبعا الابلق بيغيب شويه على ما يطير. يعني انت دلوقتي لو عندك مجموعه حمام، كتف زغاليل، كتف الزغاليل ده فيه تشكيله مثلا ما بين غزار وما بين كشايكه وفيهم استراليات، الكلام ده. تمام. وحطيتهم ياخدوا حقهم على العرق، طبعا مش اقل من 20 يوم او 25 يوم على العرق. هتلاقي منهم اللي بيقوموا الكشايكه، ولو فيهم شامي ولو فيهم استراليات هتلاقي كل ده بيقوم. وهتلاقي الغزار ما بيقومش. تمام. لان الغزار حقه على العرق يا شباب 40 يوم. الشوامات والكشايكه والاستراليات 15 20 يوم على العرق وهو بيقوم لوحده. تمام تمام. عشان كده انا ايه، قفلت. مش قفلت، كنت قافل على الاتنين السكروته عشان ما ياخروش الزغاليل. الزغاليل دي بتقوم تشوط وانتوا شفتوهم. طيب ايه موضوعنا النهارده اللي انت جاي تتكلم فيه؟
بصوا يا رجاله بالمناسبه اهو فرد الحمام اهو. تمام اهو. تمام. ايه الموضوع اللي انت جاي تتكلم فيه؟ بصوا يا رجاله، انا كان في موضوع عايز اقوله، بس ايه، خايف من الانتقادات والناس اللي بتطلع تهبد وخلاص. يعني اطلع قول رايك وانتقدني واعمل اللي انت عايزه، بس اتاكد الاول قبل ما تطلع تهبد. تمام. تمام. بصوا يا رجاله، واحده واحده ونفهموا بعضينا واحده واحده. بس انا واقف في الشمس يا رجاله، انا اتشويت، عايز اغير بس المكان اللي واقف فيه. خليني هنا كده احسن. التليفون ده يثبت هنا كده. ايه فل. تمام يا رجاله. دلوقتي انت الحمام مستويات، صح كده؟ الحمام مستويات. انت مثلا عندك حمام مثلا ابلق ايا يكن، خضر مثلا، سكروتات، ايا يكن. فبتلاقي في الحمام الابلق في مستوى ضعيف، في مستوى قوي، في مستوى طبعا متوسط. بس احنا خلينا في المستوى الضعيف والمستوى القوي. طيب، مش هو الحمام الابلق ده يا رجاله هو الحمام هو الضعيف ده هو نوع تاني، ولا هو الابلق؟ لو هو مثلا فرضا، يعني ان الاخضر مثلا او السكروته، مش هو الضعيف، هو فرد المستوى القوي. طب المستوى القوي وهنقوله هو كده كده موجود، كده كده موجود، لان طالما في ضعيف يبقى كده يبقى في قوي. ربنا سبحان الله خلق كل شيء درجات. تمام. طيب مش مرتاح يا رجاله مش واقفه دي. طيب دلوقتي، طب انا عايز اعرف حاجه، المستوى الضعيف جه منين؟ مستوى، خلينا بقى انا على سبيل المثال قلت ايه، الابلق الاخضر مثلا. الابلق الاخضر بتشوف منه آه مستويات عاليه، دور بالعين، عظم، عظم راكب، عظم عريض، دماغ، خدود، تكوين، طول، زي ما انت عايز تقول قول. وبتشوف منه خنافس وصراصير، وده ابلق اخضر وده ابلق اخضر. طب الابلق الاخضر القوي قلنا ماشي، طب الضعيف هيجي منين؟ الضعيف هيجي منين؟ باختصار رجاله، انا الموضوع ده كان شاغلني جدا. انا هخش القاطع يا رجاله عشان انا مش قادر استحمل الشمس بصراحه، ونقعد كمان. المستوى، طبعا الرجاله دي ورايا الفريق بتاعنا ده رجاله. بص ابو صلاح، سبح ابو صلاح. مين ده رجاله؟ طب مين ده؟ تريزيجيه اهو، اهلاويه تريزيجيه. تمام. طب المستوى الضعيف جه منين؟ المستوى الضعيف يا رجاله اللي انا عن نفسي انا سالت، انا من نوع بسال الرجاله، مع اني ببقى عارف بنسبه 60 70 80% ببقى عارف الاجابه، بس بحب اسال. ليه؟ لانك مش هتبقى عارف كل حاجه، ولو اعتقدت ان انت فاهم كل حاجه فتاكد ان انت مش فاهم ولا حاجه. خلاص. خلاص. المستوى الضعيف يا رجاله جه ببساطه من اللقوا الغلط. لقوا غلط، طب ما ده انا فارغ قبل اخضر تيرة خضراء على ذكر اخضر، هيجيبوا لي ازاي الخنافس والصراصير دي؟ واقول لكم المفاجاه كمان، الحمام الفوق نزل فين؟ نزل على البلكونه. بص مش عارف هيبان معاك ولا لا اهو. تمام. الحمام الضعيف، المستويات الضعيفه جايه من ورا المستويات القويه، يعني اهاليها المستويات القويه. واصبر عليا هفهمك. اقول لك ازاي. دلوقتي انت عندك قص بلق خضر او قص سكروتات تقليبه مستوى قوي، خلاص.
خلاص. فبالتالي هيجيبوا لك زغلولين جامدين او تقلبهم عالي زي اهليهم. متفقين؟ متفقين. طب ايه اللي هيجيب بقى الحاجات التانية التعبانة؟ الحاجات المحسوكة دي بتيجي بقى منين؟ حضرتك بتلاقي الزغلولين اللي جابوهم القص اللي عندك، اللي هم مستواهم قوي، بتلاقيهم على بعض، اللي هم الاتنين الاخوات. بتلاقي الاتنين الاخوات على بعض لما بيكبروا بتجوزهم لبعض حضرتك. فايه اللي بيحصل؟ زي بصوا في البني ادمين جواز القرايب او جواز القرايب في البني ادمين. فبيحصل ايه؟ بيجي مثلا في الابن او في الابنه تشوهات ومش عارف ايه. بنسمع الكلام ده كتير عن جواز القرايب. فدول ما بالك بقى انت كده قربت الدم، دول اخوات ومن نفس العش. فهيحصل ايه؟ هيجي لك تشوهات، دفوهات، ودفوهات قويه كمان. زي ما هم في المستوى قوي هيجيبوا الدفوهات قويه. هيجي لك العظم ده بدل ما كان شبعان اتسحب، الزغلول بدل ما كان طويل قصر، الطوب بدل ما كان مظبوط اتلخبط، بقى فيه طرطشه، بقى فيه زفاره. تمام؟ ده من جواز الاهالي لبعضيها وتقريب الدم لبعضه. اكبر غلط، اكبر مصيبه. طب في ناس بتجوز الذكر لبنته او الطيره لابنها. تمام؟ انا افضل عن تجربتي الشخصيه الذكر تديه لبنته، لكن ما تديش الطيره لابنها. تمام؟ تمام. اما المستويات الضعيفه انا قلت لكم من وجهه نظري ان المستويات الضعيفه دي جت من ورا حمام جامد. جت من ورا حمام جامد. وهي جينات وراثيه جت من الدم، عشان نفس الدم شايل نفس الدم. بيحصل في البني ادمين لو واحد مثلا اتجوز بنت عمه، بيحصل دايما ان يقول لك ايه، العيل فيه تشوهات، الطفل فيه تشوهات، في كذا. بتسمع دايما عن مشاكل جواز القرايب. في سبحان الله في كل شيء، في كل شيء. فالمستويات الضعيفه جايه من وراء المستويات القويه. تمام يا رجاله؟ دي كانت معلومه مهمه انا حبيت اذكرها في الفيديو ده. و اللي طالع ده ماشي. تمام يا رجاله؟ ده كان الفيديو بتاعنا النهارده يا شباب. وبكده وصلنا لنهايه الفيديو. لو اول مره بتشوفنا اعمل اشتراك في القناه، ولو عجبك الفيديو اعمل لايك، ولو عندك اي سؤال اكتب لي في التعليقات. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.